السلام عليكم ورحمة الله وتحياتي للجميع. اخوان، الناس اللي عندهم هذا المحرك كيكون في ال TP، في مجموعة من الطوموبيلات البيجو 307، moteur HD 16 valves. المشكلة الاخوان في ال tirage، الطوموبيل كتكون فاشلة في ال tirage. غالبا الاخوان كيكون المشكل في هاد l'électrovanne ديال ال turbo. ال turbo ال vanne ديالو ما كيتحلش. خصني فاش نديماري هاد ال vanne ضروري يتحل. الا ما تحلش الطوموبيل ما تيريش، خصوصا في première، deuxième كتكون فاشله. انا غادي نديماري، غيبان لكم كيفاش غادي démarrer. سكت، démarrer، سكت. خصو ضروري تكون كيتحرك بحال ما هكا. الا ما كانش كيتحرك بحال هكا راه ما خدامش ال turbo، ال vanne ديالو ما كيتحلش. كيفاش المشكلة الاخوان؟ كيكون من هاد les tuyaux هادو، هاد التيوات دايزين من واحد العمق سخون، يا اما ما راكبينش في ال fixation ديالو، كيبقى يتوشي حتى كيتحك وكيولي كيفويتي l'air ديال l'électrovanne، يا اما l'électrovanne راسو اللي كاين لور، كاين لور l'électrovanne، يا اما l'électrovanne فيه مشكل ولا المشكل في التيوات كيبرديو كيف ما قلنا.